هو التطريز الآلي، وهو التطريز باستخدام آلة مبرمجة بشكل خاص. ففي هذا السلسلة التعليمية نتكلم عن هذا النوع من التطريز الحديث بشكل خاص. كما يمكن في التطريز الآلي إرفاق عدة مواد كالشرائط والخرز والسكوين واللؤلؤ والقيطان. هذا النوع من التطريز سهل الكثير من الأعمال واختصر الكثير من الوقت، ويعد أقل تكلفة من التطريز اليدوي، من حيث أن إنتاج الماكينة الواحدة في اليوم يكون كبير جدا. كمان هذا النوع من التطريز يعد من الأساسية لعمل غرزة عادية أو غرزة الستان أو غرزة الشانيل الأغباني. ماكينات التطريز الآلي متوفرة على شكلين. الأول هو الشكل الصناعي ذات الحجم الكبير واللي تتميز بتعدد الرؤوس، والنوع الثاني هو التطريز المنزلي ذات الرأس الواحد وأحجامها مختلفة. كما يوجد تقنيات كثيرة من التطريز يمكن من خلالها أن يحدد المشتري نوع وحجم والتقنيات المستخدمة في هذه الماكينة. فخلونا نتعرف باختصار على أنواع المكائن المستخدمة في التطريز الآلي. أول نوع هي ماكينة التطريز العادي بالكمبيوتر والأجهزة المرفقة برأس التطريز العادي كالسكوين والبريم والخرز والليزر وغيرها من الأجهزة المضافة. ثاني نوع هي ماكينة تطريز الشانيل الأغباني. ثالث نوع هي ماكينة الشرايط أو القيطان أو البريم، وتختلف تسميتها من دولة إلى دولة. أما النوع الأخير وهو ماكينة تثقيب السكوين، وهذه من أحدث أنواع ماكينات التطريز. وإن شاء الله نتحدث عن هذه الماكينات والتقنيات في الحلقات القادمة، كل ماكينة أو تقنية في حلقة منفصلة، وراح نشرحها بالتفصيل، بداية من كيفية عملها وكيف نصمم المطرزات الخاصة بها بالكمبيوتر، وفي الأخير تنفيذ منتج نهائي جميل.